السلام عليكم ورحمة الله. في سؤال دايما بتسأله، يعني ايه L2DNRP اللي في لوحة التابلو الاوتوماتيك؟ في بعض لوحات التابلو اللي هي بتبقى بسيطة قوي، اللي هو الفتيس بتاعها هنا بيبقى مكتوب فيه يا دوب دي وان، دي اللي هو درايف، وان اللي هو نيوترال، وار اللي هو طبعا رير او مارشدير، والبي الباركينج، وخلاص على كده مفيش حاجة تانية. وفي عربيات تانية بيبقى فيها 1 2 3 وبعد كده يبدأ الدي، وفي هنا زي ديت كده ال، يجي من ال 2 دي. معناه ايه الكلام دوت؟ وضعية ال دي اللي احنا شايفينها هنا دي معناها اللي هو اللو او اللي هو التحميل. يعني ايه التحميل؟ يعني حضرتك لما تكون معاك حمولة، طالع مطلع، طالع كوبري، طالع جبل، ومعاك حمولة تقيلة وعايز تطلع، المفروض تطلع ال دي. معناها ان انت مثبت الغيار على الاولاني بس. لو ناخد بالنا ان احنا واحنا بنزود اهو العربية الار بي ام بيطلع والسرعة، بص اهي 40 50، شايفين صوت الموتور عامل ازاي اهو كده. العربية ماشية على الاولاني، نقلنا كده بقت العربية ماشية على التاني. بصوا اهو، شفنا الار بي ام نازل شويه ازاي اهو. لو جينا قرصنا اكتر من كده العربيه كل ده ماشيه على التاني. بص شايفين احنا داخلين على 90 كيلو والار بي ام على 5. سامعين صوت الموتور عامل ازاي؟ داخلين على 100 كيلو اهو كده. جبنا على الدي، شايفين نزل لحد فين؟ لحد 2 ونص او 2 وتلت كده. العربيه بقت ماشيه على الرابع. طول ما هي ماشيه على الاثنين او ال ده الغيار الاولاني او الغيار الثاني، بس انت مثبت غيار. انت هنا مثبت الغيار بتاعك عشان خاطر انت محتاج العزم بتاع العربيه، التورك. انت محتاج العربيه تبقى مكلبشه معزمه، لان انت النهارده لو انت طالع مطلع مثلا والعربيه خدت اول تاني تالت وانت محتاج الباور بتاع العربيه كله، هتلاقي العربيه نقلت غيارات. فانت مش محتاج كده، انت محتاج ان انت تقوم نازل لل لو انت طالع مطلع ومعاك حموله تقيله مثلا، او العربيه فيها وزن تقيل، اشخاص كتير، طالع في زحلقه، طالع في مطره، انت محتاج تنزل لل. بعد كده على التاني لو انت برضو عايز تفضل العربيه مكلبشه شويه تخليهاش تجري منك، بتديها الاثنين. بعد كده خلاص انت عايز تجري الدي اللي هو درايفنج كده، هي بتنقل اوتوماتيك اول تاني تالت رابع. لو سمحت خلي العربيه دايما لو انت واقف في اشاره على النيوترال اللي هو ده، انت كده مش محمل على اسطوانه الدبريش بتاعتك. شكرا ليكم، يا رب تكونوا استمتعتوا معايا بالتغيير، واشوفكم ان شاء الله في تغيير جديد. كان معاكم كريم منير، ناين موتورز، وتعالوا نفهم عربيات.